روحي يا ورد، ان شاء الله ما بتشوفي يوم ابيض بحياتك. لك الله يحرق قلبك مثل ما حرقتي قلبي، عم بدي عليك من قلب محروق. الله لا يوفقك يا جودي من بين الرفقه. ورد ليك، انا تجاوزت مرحله تبع انه معجب او مدهوش بمره مثلك. يعني بعرفك من زمان فما عاد خرج انك تعملي لي صدمه. اسمعيني، جربي اسمعي حديث طويل. أنا بحبك، حبيتي تصدقي ما حبيتي، أنا بحبك وعم بحبك، عم فكر فيكي طول ما أنا فيها. تخيلك معي جنبي قدامي عم تحكي ساكتة وشاردة عم تبكي، أنا عم بحبك. بحس بشي صار لي زمان ما حسيت فيه. هاي فقالت لي بعد عنك. أنا مزبوط يمكن أنا لازم بعد عنك لأنه أنت مثل ما حكيتي هلا أنك حاسة هيك فاتة بحالة أنك عم تتفككي. بس أنا اللي رح أنطرك تحت. أنا اللي رح أنطرك تحت. ولم اللي فرط منك. كان بدك كان ما بدك، انا اصلا مالي طالب منك شيء ولا شيء، لا انك تحبيني ولا تكوني معي ولا تشوفيني. هي علاقه من طرف واحد. صرت بعمر 37 وهي اول مره بحياتي، اول مره بحياتي بعرف شو بدي. بدي اكون معك، تكون معك وبس. بعرف اني مالي قادر. انا ما عم بلعب لعبه لكسر الملل. انا عم بحب. لازم اكون مع بسمه. بحاول اكون مع بسمه. رح احاول اكون. ما فيك تكون بمكانين مع بعض. ولا أقدر أكون بمكان واحد. ورد، إذا ما عدت شفتيني هذا لا يعني أبدا إن أنا ما رح أكون هون معك جنبك بكل لحظة، ولحتى موت رح ضلني أحاول إنك تحبيني.